الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير؟ لاباس، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ونشكرو. الله يحفظك، الله يكثر عليك. يا ربي. انا هو المغربي. باش نفهمك واحد المعلومه، وانت ديك الساعة اللي بغيتو ديروها ديروها، راه مرحبا. إيه، زعما اللي كانوا وريقاتهم مريكلين واللي كان ظالم ولا اللي كان مظلوم راه ياخذ حقه. اه، داكشي اللي كاين. voilà، انا باش نفهمك واحد الحاجه، الله يسهل عليك، وراه حنا كنعرفوكم شحال هادي وراه اه، وملي كتعرفوني شحال هادي، ملي هضرت معاه بالادب والاحترام، علاش قال لي جريتوها؟ انا والله ما كنت، انا كنهضر على راسي. مرحبا، تفضل، أنا كنسمع. الشركة كامله، انا ما كنتش، انا كنقول انا هاد الميساجات دابا اللي صيفط يلاه شفتهم. اه، مرحبا. انا كنبغيت نوصل لك واحد ال message باش تفهم. اه، انا كنسمع. الدراري اللي كيجيو هنا لتركيا، اللي كيجيو l'académie هنايا، انا شكون اللي كاين في l'académie؟ كاين ازهر اللي دويتي معاه انت، وكاين ابراهيم يطارا. Voilà، ابراهيم يطارا بامكانك انت تقلب عليه في يوتيوب ولا شي حاجه، غيطلع لك. واش تقلب عليه؟ نقدر نجي عنده مباشره. انا كنفهمك باش تفهم زعما. هذا الوجهة ديالو هو في هادشي، هذاك هو الكره، هذاك entraîneur ابراهيم يطارا معروف، ما يمكنش يخسر السمعة ديالو على شي حاجة ما كايناش، باش نفهمك. هاد ابراهيم يطارا كاين تما دابا، كاين في افجيلا؟ لا، راه اتصلنا به، راه تا هو غيدي، مرحبا بك، قلت لك انا مرحبا بكم. صافي، الا كان في افجيلا راه حنا جايين عنده. مرحبا، مرحبا بكم في اي وقيته. مرحبا، حنا انت جايين. سمعني. حنا ساعة غنكونوا عندكم، صافي، تسناونا، حنا ساعة نكونوا عندكم. واخا، غير باش نفهم كل حاجه، الدراري ما عطاكمش التفاصيل كامله. اعطينا التفاصيل ديال الدراري. Voilà، هادشي اللي بغيت نقول لك. اول حاجه، الدراري قاصر، غادي نتفق مع الدراري هادو قاصرين، واخا، ولكن القاصرين راه حنا ما كنجيبوش القاصرين كنقول لهم لا صافي قطعوا اجي، لا. ما كنهضروا، كيهضروا مع الولي الامر ديالهم. فاهمين؟ كنقولوا لهم كلشي، كنفهموهم كلشي، كنفهموا السيناريو حتى شوف، انا غادي نقاطعك، كنطرح لك واحد السؤال وجاوبني بصراحه. والله حتى جاوب بكل صراحه. انت الغرفة فين كتنعس انت فيها كاميرا؟ ملي كنتعرى كتبان في الكاميرا؟ ومزوين اني سولتيني هذا السؤال هذا، انا نشرح لك افاك. الكاميرا فين كاينين؟ الكاميرات فين كاينين؟ كاينه في غرفة النوم. كاينين، انا نشرح لك، خليني نكمل لك. كاينين في، عرفتي بحال شكل الصاله، عرفتي بحال شكل الصاله فين كيجلسوا الدراري. تما كاينين. عطيني الفيديو اللي فيه الكاميرا. انا هبط واحد الصاله ديال الدراري وغنصور لك وغتشوف. انا غادي نوريك، انا عندي الفيديو، هو عندي فيديو، الكاميرا فوق راسهم، هما ناعسين والكاميرا فوق الفراش. بيني وبينك، انا ناعس كنحزق وانت كتشوف فيا في الكاميرا. لا لا لا، ولكن ماشي على الفراش. واش انا نوريك الفيديو ديال الكاميرا؟ هو عندي، انا نوريه لك دابا. لا، انت شتي الفيديو ديال الكاميرا؟ انا كنوريك الفيديو ديال الكاميرا باش تصور، باش تعرف. شو كتصور بيت النعاس؟ لا لا، كتصور دخله. واخا، دابا هادشي كامل علاش غديروا لهم الكاميرا وهما هذيك غرفة النوم كتسمى الحياة الشخصية ديال الانسان؟ انتم انتهكتوا حرمات حياة الانسان وهادشي كيعاقب عليه القانون. انا نجاوبك عليها، واخا تخليني نجاوبك اخويا. جاوبني. انا نجاوبك عليها. الكاميرات حنا درناهم بالموافقة ديال الوالدين ديالهم، ديال ولي الامر ديالهم. هذا كيفاش بغيتي تقول لي كيفاش وافقوا؟ اتصلنا بهم، قلنا لهم. عطيني الكاميرا ديال ماماك، عيط لماماك، عطيني ماماك. الدراري. انا غادي نطلع ماما، دوز لي ماماك انا خويا. سمعني. ماشي غرفة النوم، ماشي غرفة النوم. لا، لا، لا. والدراري قاصرين. شوف، نقول لك واحد الحاجة، اقسم بالله، شوف راك انت مغربي ماشي شغلي فيك. الشي ذاك العراقي، تسنى نقطع له المرة باش ما تسمعش الهضرة خايبة. شوف، قسما بالله اخويا، الشي هاد القصيرين اللي دايرين لهم كاميرا في بيت الناس، قسما بالله يقحلون. انا جاي. خويا سفيان، انا نسولك اخويا. انا سميتي صوفيا، ما سميتيش سفيان. انا في هاد الساعة صوفيا بو بزازل، ما بقيتش انا راجل، انا في هاد الساعة زامل، لانه نتوما خصكم الزوامل وانا مع نكون زامل اليوم. قول الله يا قحبه امك، اللي قال لي راجل نحوي امو. انا ماشي راجل، انا اليوم قحبه امكم زامل. يلا قدامي الدراري، انا زامل، لانه الرجله ما كتجيش مع هاد ولاد القحاب، هادو خصك تكون معاهم زامل باش تحويمهم. زيدوا الدراري، غنزيدوا زيدوا. انا هاد القصة اللي فيا نشوف واش كاينه في الرجال ولا كاينه في الزوامل. غنشوف شكون اللي راجل، واش الزوامل ولا الرجال.